السلام عليكم، مرحبا بكم معي في فيديو جديد. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وعيد مبارك سعيد. كنتمنى تكونوا دوزتوا العيد على خير وبخير نتوما ووليداتكم. دوزو معايا نصوبوا هاد الغديوه البسيطة ديال اللحم مفور بالخضر اللي كيجي غزال، طريقه سهلة وبسيطة. هنا عندي اللحم، انا ما درتش بزاف ديال اللحم حيت عندي داك الكوكوط، داك الكسكاس الصغير ما غيهزليش بزاف. عندي واحد جوج بصلات مشلضين، وعندي واحد جوج خيزويات ولا جوج جزرات مقطعين هكا على شكل طولي وقاسماهم. عندي واحد جوج حبات بطاطا، ولا كانت عندك البطاطا الصغيرة ديري البطاطا الصغيرة احسن. واحد جوج حبات ديال مطيشه مقطعاهم غير على 4، درت تماك الملحة، وغادي نزيد لهم هنا القزبر يابس مطحون، وهنا غادي نزيد الكمون. كما تتشوفوا الكمون كيتماشى بزاف مع اللحم مفور. طبيعة الحال ديك العطريه كلها مطحونه على اليد زوينة. هنا غنزيد فلفل اسود ولا يبزار صافي، وغادي نزيد هنا الزيت البلدية، زيت الزيتون، ولا بغيتي تزيدي شي ضامه ديال الغلمي زيديها، ما بغيتيش كنكتفي انا غير بهذا الشيء، كيجي بنين وغزال. وغنزيد له شوية د المعدنوس مقطع اللي عندي في المجمد. صافي هنايا غادي نخلط داكشي مزيان غير هكا بالبانيو. كما تتشوفوا معايا هاد الطريقة اللي ساهله، بلا ما تبقاي عاد تسلقي الخضرة وتصوطيها كل حاجة بوحدها. صافي هنا كديريهم كاملين وكتهناي. صافي ملي كتجي تحطي كل حاجة كديريها بوحدها. صافي هنا غادي ندوز الكوكوط، راني دايرة فيها الماء ودايره واحد القرعة هكا لداخل باش حطيت عليها الكسكاس. صافي غندير هنا في الاسفل ديال الكسكاس ديك اللحيمه باش طيب. كما تتشوفوا قلت لكم راه صغير الكوكوط، ما هزاتليش بزاف ديال اللحم، واصلا حنا قلالين بينا يعني ما حتىش ندير بزاف. واحد الطرف غيشط ليا ما غاديش نديرو، ما لقيتش فين نزيدو باش نزيد الخضرة. صافي انا غندير الخضرة كما تتشوفوا معايا، ندير الخضرة، نحاول نستف ديك اللحيمات باش يطيبوا في الاسفل، وغنقص عليهم البوطه. انا غندير الخضرة كاملة من الفوق. كتجي يعني ديك الخضرة الشاربه العطريه وتجي بنينه، ماشي بحال الا سلقات وعاد تصوطه ما كتجيش زوينة. كان عندك اللوبيا خضرة ديريها ولا لا ريغو القرعة، انا ما عنديش، ما موفرينش عندي خضاره، مازال ما بداوش يخدموا. المهم هادشي اللي كان عندي في الدار درتو معكم، ايوا قبلوا عليا، وكنتمنى ما تبخلوش عليا ب like والاشتراك في القناة. الله يرحم الوالدين، شوية د المشاهدة وشوية د ال partage، راه والو هاد القناة ما بغاتش يعني كاع ما بغاتش كاع يعني تطلع ولا ناخذ منها شي حاجة، والو مشاهدات قلال. ايوا نتمناو الخير ان شاء الله للقدام، ونتمناو الخير. يعني كنتمنى فيكم الخير نتوما المشاهدين ديالنا، حنا بلا بكم يعني ما نديرو حتى شي حاجة، الا ما كنتوش نتوما راه ما كاين والو. هنايا راه ملي حليت عليها صافي خليتها واحد الساعة وهي كطيب على عافية مهيله. صافي اللحيمه راه طابت، انا غادي ندوز باش نحطها. انا فرشت شوية ديال الخس اللي ديري له واحد البانيو تتغسل مزيان باش ما يكونش فيه شي رملة ولا شي حاجة. صافي هنا قطعت مطيشه، الا كانت عندك tomate cerise ديريها، انا ما عنديش، درت غير مطيشه عادية وشوية د الخيار. صافي هنا غادي نحط ديك البطاطا هكا بوحدها، وخيزو بوحدو ولا الجزر بوحدو، واللحيمه الوسط. والمهم كلشي، المهم غدا بسيط. صافي هنا غنحط اللحيمات حتى هما. كما قلت لكم ما درتش داك اللحم كله حيت ما هزاتليش ديك الكسكاس، ما هزليش. صافي هنا غنحط داك الجزر حتى هو على جهة بوحدو. كتجي بنينه داك الخضرة مع كتاخذ المذاق ديال داك العطريه واللحم. كما قلت لكم تتجي حسن من هذيك اللي مصوطيه بالزبده ولا داكشي، هذه حسن وصحية وزوينه. ويمكن لك تزيدي كما قلت لكم انا اللوبيا الا كانت عندك اللوبيا خضراء ولا القرعة يمكن لك تزيديهم، وانا موفرينش عندي. ما عارفين في العيد ما بغيتش نعمر الثلاجة عاوتاني ما تلقى فين تحط لا لحم لا تجي حاجة. صافي شريت غير شوية شوية اللي غنحتاج حتى ان شاء الله هاد السيمانة الجاية عاد نتقداو كلشي على حساب. الا جيتي دير كلشي في الثلاجة ما تلقى فين تحط. في العيد واخا تكون عندك ثلاجه قداش راه ما تقدكش. ايوا صافي هنا نحطوا الغديوه ديالنا اللي بسيطة كما قلت لكم، شوية الزيتون حتى هو اللي غنزيدو. انا زدت شوية الكمون ديك الحمص. شوية ديال الملحة. ايوا صافي انا غنزيد شوية ديال الزيتون حمار والاخر، ويمكن لك تزيدي اي حاجة بغيتي. المهم كما قلت لكم انا درت غير هكا بسيط، الغدا بسيط ماشي شي حاجة كثيرة. عارفين دابا مع العيد كيكون الواحد مقهوم ما تيقدرش ياكل، ضروري الحيمه تزيد معها شوية ديال الخضرة، شوية ديال ال dessert، شوية باش ما تضركش. وصافي هنايا غادي نحط الغدا كما تتشوفوا معايا. انا حطيت الغدا مع شوية ديال العصير وخبيز المطلوع، مطلوع ديال الدار، حوانت والو الخبز ضروري نديرو شي.